السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جامعة كرخ للعلوم، كلية التحسس المائي والجيوفيزياء، قسم الجيوفيزياء. محاضرات الجرافيتي ميثود، الطريقة الجيوفيزيائية الجذبية للمرحلتين الثانية والثالثة. أعزائي الطلاب، وصلنا إلى حد صفحة رقم 31 نهايتها، يعني صفحة 32، والموضوع هو التصحيحات الجذبية أو corrections of gravity readings. Before going into how these corrections are made، قبل ما نخوض بأن كيفية إجراء هذه التصحيحات على القراءات الجذبية، the effects of the gravity deviation related to the gravimeter, which used to measure gravity, arises as a result of the elongation of the sensitive spring inside the device. يجب أن نعرف أن هناك بعض التأثيرات تحصل داخل جهاز المجذاب أو الجرافيميتر، ونتيجة لعدة عوامل، وتؤدي هذه العوامل إلى زيادة الاستطالة للنابض الحساس الsensitive spring داخل جهاز المجذاب. This elongation is produced by transportation while continuous readings are taken at field, in addition to the effect of the rising temperature and the age of the device. إن هذا الاستطالة الغير مرغوب بها اللي تحدث مع مرور الزمن بالنابض الحساس لجهاز المجذاب تنتج نتيجة للنقل خلال العمل الحقلي والاستمرارية بأخذ القراءات الجذبية في الحقل، بالإضافة إلى زيادة درجة الحرارة بشكل أكثر من الاعتيادي، وأيضا عمر الجهاز التصميمي the age of the device. After taking gravity measurement by using gravimeter for every station in the surveyed area، بعد ما نأخذ القراءات الجذبية باستخدام جهاز المجذاب لكل محطة في المنطقة الممسوحة جذبيا، these readings measurements should pass through a series of corrections. يجب أن تمر هذه القراءات الجذبية بسلسلة من التصحيحات حتى نحصل على القراءة الجذبية المضبوطة أو الصحيحة. The reason behind applying these corrections is to eliminate the effect of some factors that affects the gravity reading. إن الهدف من إجراء هذه التصحيحات هو أنه نلغي تأثير بعض التأثيرات الغير مرغوب فيها أو بعض العوامل اللي ممكن أن تؤثر بشكل غير مرغوب به فيه على القراءات الجذبية الحقلية on a certain station at the ground surface، وعلى سطح الأرض. The elevation above the sea level, time of measurement, subsurface rocks density effects, and the station location according to latitude and the terrain topography of the region. من هذه العوامل اللي تأثر على القراءات الجذبية وتسبب فيها أخطاء هو عندنا الارتفاع عن مستوى سطح البحر، وقت أخذ القراءة بالنسبة لليوم الواحد، وأيضا التغير الحاصل بكثافة الصخور التحت سطحية، وأيضا الستيشن لوكيشن according to latitude، موقع المحطة بالنسبة لخطوط العرض، والترين or topography of the region اللي هي التضاريس أو تأثير التضاريس على القراءات الجذبية. These corrections are presented by the following. يمكن تلخيص هذه التصحيحات اللي تجرى على القراءات الجذبية الملاحظة بالخطوات التالية أو التصحيحات التالية، ويفضل أن تجرى هذه التصحيحات حسب هذا التسلسل. أول تصحيح هو الدرفت and tidal correction، تصحيح الانحراف وتصحيح أو المد،
وعندنا ثاني تصحيح وثالث تصحيح الفري اير كوركشن والبوجير كوركشن، وكلاهما يعتمد على الارتفاع عن مستوى سطح البحر، فكلاهما يدعيان بالتوتال elevation correction أو تصحيح الارتفاع الكلي. رابعا latitude correction and theoretical gravity value G5، تصحيح خطوط العرض والقيمة الجاذبية النظرية G5. terrain correction تصحيح التضاريس، والايزوستاتيك correction أو تصحيح التوازن. نبدي على أول نوع نشرحه اللي هو drift and tidal correction. The gravity measurement value which taken for a certain station at ground surface differs with time during the same day after some hours. This effect is called the drift effect. إذن أن القيمة أو الجاذبية المقروءة أو القراءة الجاذبية قيمتها ستكون في محطة معينة على سطح الأرض متغايرة مع الوقت خلال اليوم الواحد مع الساعات، وهذا التأثير بالتغاير اللي يحصل في القيم الجاذبية يدعى بالدريفت افكت أو تأثير الانحراف. Gravitational readings are also influenced by the tides which are produced by the gravitational attraction force. أن القراءات الجاذبية أيضا ستتأثر بقوى المد، وهي قوى جاذبية gravitational attraction force of the sun and moons to the mass of the earth. تؤثر بها كتلة الشمس والقمر على كتلة الأرض during the hours of the day خلال ساعات اليوم الواحد. It's possible to eliminate this effect by correcting our readings according to what's called the base stations. ممكن أن نصحح أو نلغي تأثير هذا الانحراف الحاصل بالقراءات الجاذبية من خلال استخدام أو الرجوع إلى ما يدعى بالمحطات الجاذبية المرجعية base stations. The base station is a gravity station in which gravity measurement value is known. القيمة أو المحطة المرجعية الجاذبية هي محطة تكون القيم الجاذبية فيها معلومة on the basis of the day and hours على مدار اليوم وعلى مدار الساعة. The correction could be done by plotting a drifting curve and by using data of the nearby stations, base stations, which considered as a reference to correct the drift. إذن أن التصحيحات ممكن أن تجرى من خلال رسم منحني بياني، ومن خلال تسقيط القيم الجاذبية للمحطات المرجعية على هذا المرتسم البياني وتوصيل خطوط مستمرة بينها، كما في الشكل 18، وهذا الشكل هو الظاهر أمامكم. It's intended to refer to the nearby base station every hour, 2 or 3 hours according to the distance of the reference station from the point of measurement. ولهذا فإنه يمكن الرجوع إلى المحطة الجاذبية المرجعية خلال كل ساعة أو خلال ساعتين أو 3 ساعات، واعتمادا على بعد المحطة اللي نقيس بها اللي هي محطة اعتيادية عن المحطة المرجعية في الحقل. هذا الشكل هو يوضح لي البلوت المستخدمة في تصحيح الدريفت كوركشن اللي هو انحراف القيمة الجاذبية مع الوقت ليوم كامل من القراءات خلال الحقل. ونلاحظ أنه لدينا 3 محطات مرجعية base station 1 base station 2 وbase station 3، وكل واحدة من هذه المحطات يتم تسقيطها أولا اعتمادا على قيمة الobserved gravity من اللي قال كمحور
صادي، والتايم اللي ناخذ به القراءة كمحور سيني. فبعد ما نسقط القيم مال البيز ستيشنز نوصل بينها بخط مستقيم، ثم نعتمد واحدة من محطات البيز ستيشنز نرسم منها خط المرجعي أو خط الوقت المرجعي تايم داتم لاين، اللي راح نصحح بالقيم الجاذبية اللي يحصل فيها الانحراف. فإذا نقرأ الشكل يقول gravity reading drift graph، هو هذا المرتسم، هو يمثل مرتسم تصحيح الانحرافات الحاصلة بقراءات الجاذبية. The black points represent the base stations. النقاط هذه السوداء هي تمثل لي قيم المحطات الجاذبية المرجعية. The disconnected line represents the time datum line taken from the base station 3. الخط هذا المتقطع هو الأفقي واللي موازي للمحور السيني، هو يمثل خط المرجع الزمني والمرسوم من المحطة المرجعية رقم 3 على سبيل المثال. And used as index line to correct the normal station measurements. إذا يستخدم هذا الخط المرجعي اللي رسمناه في تصحيح القيم الجاذبية، تصحيح انحراف مع الوقت للمحطات الاعتيادية الأخرى الموجودة في منطقة المسح الجذبي. Short vertical lines over the datum line represents the increasing drift value at the normal stations. الخطوط العمودية القصيرة، هذه الخطوط العمودية القصيرة الموجودة فوق خط المرجع الزمني تمثل قيمة الانحراف الموجب اللي تحصل بالمحطات الاعتيادية، وبما أنه هو انحراف موجب فيجب بهيك حالة أنه يطرح من القيمة الجاذبية الملاحظة. Short vertical lines، بعدين نحكي على النوع الثاني اللي هي while the below the datum line represents the decreasing drift values at normal stations، في حين أنه الخطوط القصيرة اللي موجودة أسفل الخط المرجعي تمثل لي قيمة الانحراف السالب اللي يحدث مع الوقت، واللي يجب أنه يجمع مع قيمة القراءة الجاذبية الملاحظة حتى يصحح تصحيح انحراف. الكلام لا يزال أنه هنا على الفيجر رقم 18 اللي هو مهم جدا، وهناك مسألة مختبرية ستؤخذ حول مسألة الانحراف القراءات الجاذبية مع الوقت. فهذا الشكل يشاور بالدريفت correction graph مثل ما تكلمنا عنه. It represents an experimental relation between the observed gravity values which measured at normal and base stations. يمثل لي عبارة عن علاقة مختبرية أو experimental تجريبية بين القراءات الجاذبية الملاحظة التي ستقاس بالمحطات الاعتيادية والمحطات الجاذبية المرجعية. One of the base stations, like base station 3 in the graph 18, is considered drawing the time datum line, which represents the reference line in correcting the other station's drift. إذا واحدة من هاي المحطات على سبيل المثال مثل ما موضح بالشكل 18 اعتمدت واحدة من هذه المحطات الجاذبية المرجعية اللي تكون بها القيم معلومة على مدار اليوم والساعة في رسم خط المرجع الزمني الذي سيستخدم في تصحيح الانحراف الحاصل في المحطات الأخرى الموجودة في الحقل. The drift that happened in gravity readings for the normal stations represents the vertical short lines، وأن قيمة الانحراف الحاصلة بالقراءات الجاذبية في المحطات الاعتيادية يظهر عندنا بالخطوط هذه القصيرة اللي موجودة
بالجراف أو بالمرتسم، هذه هي تمثل مقدار الانحراف السالب أو الموجب بالقراءة الجذرية للمحطات لكل محطة موجودة في الحقل. Short lines over the datum line represent the unwanted positive drift which must be subtracted from the station observed reading. إن الخطوط القصيرة الواقعة فوق خط المرجع الزمني تمثل الانحراف الموجب الغير مرغوب فيه، والذي يجب أن يطرح من القيمة الجذرية الملاحظة من في لكل محطة واقعة يكون الانحراف مالها واقع فوق خط المرجع الزمني. While short lines below the data line, it represents the unwanted negative drift which should be added to the station observed reading. في حين أنه الخطوط القصيرة الواقعة أسفل خط المرجع الزمني اللي هاي الحمراء اللي لونها أحمر تمثل الانحراف السالب الذي يجب أن يجمع مع القيمة الجذرية الملاحظة. نصل إلى النوع الثاني من التصحيحات هو ال Free Air Correction، تصحيح الهواء الحر. This correction takes into account the decrease of gravity vertically by increasing the elevation of the measurement station above the sea level. هذا النوع من التصحيحات يأخذ بنظر الاعتبار النقصان الحاصل بالقيمة الجذرية وبالاتجاه العمودي مع الارتفاع عن مستوى سطح البحر. This will cause the increase of distance from the center of the earth and the measurement station. بمعنى آخر أنه كلما ارتفعنا عن مستوى سطح البحر أصبحت موقع أو محطة القياس موقعها أبعد من مركز الأرض، وبالتالي هذا يسبب نقصان بالقيمة الجذبية. The amount of decrease is about minus 0.3086 milligal for every 1 elevated meter above the sea level. كلما ارتفعنا مترا واحدا فوق مستوى سطح البحر كلما نقصت القيمة الجذبية بمقدار 0.3086 مليغال. The correction is done by returning readings to a reference level, datum plane, or the reference ellipsoid. يتم التصحيح من خلال ترجيع القيمة أو إرجاع القيمة إلى المستوى الصحيح الريفرنس ليفل اللي هو المستوى المرجعي داتم اللي هو يمثل لي مستوى الريفرنس ellipsoid which is often the sea level، والذي هو يكون منه مستوى سطح البحر كما يظهر في الشكل 19. هاي النقطة M هي تمثل لي measurement point، وهذا هو الخط الأحمر هو يمثل لي الريفرنس ellipsoid، أو نعتبره هو خط نفس المستوى مع مستوى سطح البحر. فالقيمة هذه إيش قد ما ارتفع عن مستوى سطح البحر إيش كم متر، كل متر ترتفع به هذه القيمة أو القيمة عن مستوى سطح البحر مكان القراءة كل ما يرتفع متر واحد كل ما تنقص القيمة الجذبية مقدار 0.3086. فأنا إذا عندي على سبيل المثال 10 فهذيك الحالة راح تنقص عندي 3.086 مليغال. الشكل هو يمثل free air effect or gravity measurement، يمثل التغاير dg/dr مثل ما نلاحظ في الشكل مكتوب التغاير بالقيمة الجذبية المقروءة مع الارتفاع المسافة r اللي هي المسافة العمودية فوق مستوى سطح البحر أو فوق الريفرنس إليبسويد ناقص 2 g على r. إذا لقينا القيمة هذه من بهاي الطريقة. الr هو من هو radius of the earth. يقول with g equals 981 ألف مليغال
والR هي تمثل لي الراديوس اوف ذا ايرث حاسبة 6371 كيلومتر. The free air effect on gravity measurement at 3 stations. يقول أنا عندي هنا 3 محطات، محطة 1 ومحطة 2 ومحطة 3. محطة 1 نشوف بأنه هي مرتفعة عن مستوى سطح البحر، هذا خط متقطع هو يمثل لي خط مستوى سطح البحر. الستيشن 2 هي مع مستوى سطح البحر، وستيشن 3 هي أسفل مستوى سطح البحر. فبهيك حالة بالستيشن 1 قيمة الارتفاع عن مستوى سطح البحر يعني تكون القيمة الجذبية اللي تتغير بالارتفاع مع مستوى سطح البحر تكون سالبة، يعني يجب أن تطرح من القراءة. في حين أنه مع مستوى سطح البحر تكون صفر، ما عندي أي تغاير أو تأثير ناتج عن الارتفاع. بالمحطة 3 is located below the sea level which increase in gravity. معناها ان انا شقد اني نازل عن مستوى سطح البحر القراءة مالتي. على سبيل المثال عندي غواصة، مثل ما تكلمنا اكو نوع من المسوحات الجذبية اللي تجري في قاع المحيط بإرسال غواصة. الغواصة بها جهاز جرافيميتر، من تنزل راح تقرأ هنا القراءة الجذبية ايش قد هي عن منخفضة عن مستوى سطح البحر. يجب ان تجمعها هذه القيمة مع القراءة الجذبية حتى نصحح تصحيح الارتفاع. The free air effect on gravity measurements on Earth's surface could be expressed by the equation. يمكن أن نعبر عن تأثير الارتفاع عن مستوى سطح البحر أو الفري اير اللي هو الهواء الحر على القراءات الجذبية عند سطح الأرض بالمعادلة التالية. الفري اير افكت بالملي جال، تأثير الهواء الحر بالملي جال يساوي زائد ناقص، يعني قلنا ممكن تكون المحطة فوق مستوى سطح البحر، ممكن تكون أسفل مستوى سطح البحر من حيث الارتفاع. 0.3086 اللي هو الثابت اللي حسبناه من G over R ناقصا 2 G over R، هذا بهاي المعادلة مضروب في مضروب في الارتفاع عن مستوى سطح البحر اللي هو H، where H is the measurement station elevation above sea level. حيث H يمثل لي ارتفاع محطة القياس عن مستوى سطح البحر. التصحيح النوع الثالث اللي هو العلاقة بالنوع الثاني كونه أيضا يعتمد على الارتفاع عن مستوى سطح البحر مع عامل آخر اللي هو عامل الكثافة يدعى بالبوجير correction. This type of correction is concerned with the attraction of rock materials which located between the reference level, the reference ellipsoid, and the measurement station at the Earth's surface. هذا النوع من التصحيحات سيعنى بقوة الجذب الناتجة عن كثافة الصخور الروك ماتيريالز الواقعة بين الريفرنس ليفل اللي هو الريفرنس اليبسويد أو هو مستوى سطح البحر، فلنعتبره هذا اللي هو الخط الأحمر بالشكل الأسفل، and the measurement station at the Earth's surface، ومستوى القراءة على سطح الأرض كما مبين في الشكل رقم 20. الشكل رقم 20 يمثل لي بوجير effect or correction at the surface gravity measurement at station M. لو فرضنا انه احنا بدنا نقرأ قراءة جذبية بالمحطة M، تأثير بوجير شو راح يكون عندي؟ راح يكون عندي الاتراكشن مال الروكس المحصورة بين المستوى اللي احنا بدنا نقرأ به الارتفاع اللي بدنا نقرأ به والريفرنس
ellipsoid والكثافة مال هذه الصخور اللي هي باللون الأصفر. It's proposed that these rock materials represent a horizontal plate, horizontal slab, which extends to infinity, and its thickness is equivalent to the height difference between the measurement station and the reference level. على شنو يعتمد هذا التصحيح؟ انه يعتمد على افتراض بانه هذه الصخور اللي هي تظهر هنا بالشكل باللون الاصفر اللي محصوره ما بين مستوى القياس والرفرنس إليبسويد، هي تمثل لي صفيحة أفقية أو مصطبة أفقية تمتد إلى المالانهاية، والسمك إلها هو مكافئ للفرق بين محطة القياس، مستوى محطة القياس اللي هو يظهر بهذا الخط المتقطع عند النقطة M، والمستوى المرجعي اللي هو الريفرنس إليبسويد أو مستوى سطح البحر. نلاحظ المعادلة أنه التغير بالقيمة الجذرية يساوي لي 2 باي جي اللي هو ثابت جافندش 6.67 في 10 ناقص 8 بالسي جي اس يونتس، مضروب في الكثافة، مضروب في منو الارتفاع. إذا الارتفاع مثل ما تكلمنا هو خاصية مشتركة بين الفري اير كوركشن اللي هو رقم 2 اللي تكلمنا عنه سابقا والبوجير كوركشن. هنا شنو اللي انضاف عندنا؟ اللي انضاف عندنا هو تأثير السلاب أو البوجير سلاب اللي هي كثافة الصخور المحصورة بين مستوى ارتفاع أخذ القراءة ومستوى الريفرنس إليبسويد. وإذا هو يساوي لي تأثير بوجير 0.0419 رو اتش. الرو هي البليت دنسيتي على سبيل المثال هنا نعطيها 2.67، والاتش هي تمثل البليت thickness. نكمل نقول انه the Bouguer effect is based on the assumption that the station is subjected to a downward gravimetric attraction due to the rock mass and the density, in addition to the opposite force upward which caused by the free air effect. هاي العبارة مهمة. نقول انه تأثير بوجير مبني على أساس أنه المحطة تحت تأثيرين جذبيين. التأثير الأول هو الابتعاد عن مستوى سطح البحر اللي هو ينقص من القيمة الجذبية، والآخر هو المعاكس إليه هو كتلة الصخور للسلاب أو المصطبة اللي ممتدة ما لا نهاية، اللي هو المحصورة ما بين الريفرنس إليبسويد اللي هو مستوى سطح البحر نفسه والمستوى المأخوذة بالقراءة. إذا تأثير هنا عندنا الكثافة راح يضيف على القيمة الجذبية، في حين أنه الارتفاع راح ينقص من القيمة الجذبية. إذا تأثيرين موجودات بتصحيح بوجير الجذبي. لذلك the Bouguer effect is expressed by the following equation. ممكن أنه نعبر عن تأثير بوجير بالمعادلة التالية. نقول تأثير بوجير يساوي زائد ناقص 0.0419 مضروب في منو عندنا الكثافة مال الصخور مال السلاب هذه الموضحة باللون الأصفر، مضروبة في منو؟ مضروبة في الارتفاع عن مستوى سطح البحر، where rho يقول is the rock density of the horizontal slab extending to infinity with a thickness equivalent to the difference between the reference level and the measurement station location.
والوحدات اللي تنقاس بها إذا هي تمثل الكثافة، رو هي تمثل الكثافة للمصطبة الأفقية من الصخور الهوريزونتال سلاب اللي محصورة ما بين سمكها يمثل طبعا امتدادها لما لا نهاية من الناحية الأفقية، وعموديا يكون محصورة بين الريفرنس إليبسويد الثكنس مالتها أو السمك مالتها محصور ما بين الريفرنس إليبسويد ومستوى أخذ القراءة الجذبية. طبعا الكثافة هنا لهذه الصخور اللي هي قلنا هي صخور السلاب أو مصطبة بوجير هي تقاس بوحدات لغرام على السنتيمتر مكعب أو بالكيلوغرام على متر مكعب، و H طبعا هو ال elevation above sea level. The Bouguer correction takes both H and rho into account. إذن تأثير بوجير يأخذ بنظر الاعتبار كل من H اللي هو ارتفاع عن مستوى سطح البحر والكثافة بالمعادلة أو بالحساب للقيمة الجذبية. This correction effect value is negative for the stations which are located above the reference level. أن قيمة هذا التأثير الجذبي يكون سالب بالنسبة للمحطات اللي تقع فوق مستوى سطح البحر أو مستوى الريفرنس level and usually get subtracted from the station observed reading. وعادة ما يتم طرح هذه القيمة من القراءة الجذبية الملاحظة و vice versa وبالعكس happens for the stations located below the reference level where Bouguer effect value is positive and usually get added to the station observed reading. يحصل العكس بالنسبة للمحطات التي تقع أسفل المستوى المرجعي أو الريفرنس ليفل، حيث تكون قيمة تأثير بوجير موجبة، ولهذا يجب أن تضاف إلى القيمة الجذبية الملاحظة للمحطة. Since free air and Bouguer effects or corrections are both dependent on the elevation above the sea level H، بما أن كلا تأثيري الهواء الحر اللي هو رقم 2 وتأثير بوجير اللي هو تصحيح رقم 3 كلاهما يعتمدان على الارتفاع عن مستوى سطح البحر اللي هو H، then the both effects are able to be calculated in one equation. إذن التأثيرين ممكن أن نحسبهما باستخدام نفس المعادلة. And this is what called total elevation correction، وهذا ما يدعى بتصحيح الارتفاع الكلي. In other words, the equation of total elevation effect could be written as، ولهذا يمكن أن نكتب معادلة تصحيح الارتفاع الكلي اللي تشمل التصحيحين، تصحيح الهواء الحر وتصحيح بوجير كالآتي: for a station located above the reference level، لمحطة تقع فوق المستوى المرجعي الريفرنس كالآتي: total elevation effect بالمليجال، تأثير الارتفاع الكلي بالمليجال راح يساوي لي الفري اير افكت تأثير الهواء الحر ماينس ناقصا بوجير افكت تأثير بوجير. وأما بالنسبة للمحطة اللي واقعة أسفل المرجع المستوى المرجعي اللي هو below the reference level، فهيك حالة حتكون عندي قيمة total elevation effect أو التأثير الكلي بالملي جال راح يساوي لي ماينس أول شيء إشارة سالبة تشير إلى التناقص يحدث الفري اير افكت زائدا بلس بوجير افكت تأثير بوجير، أو بشكل آخر ممكن أن نكتب
كالآتي: total elevation effect بالمليجال يساوي 0.3086 plus minus 0.0419 رو H. هنا نلاحظ بأنه ليش خلينا القيمتين هذه القيمة هي خاصة بالفري اير، وهذه القيمة اللي أظللها هي خاصة بمن؟ خاصة بالبوجير، بالإضافة إلى أن الدنسيتي أيضا خاصة بالبوجير. ولهذا حصرنا القيمتين وبيناتهم العلامة أما تزيد أو تناقص حسب موقع المحطة بالنسبة للرأس ليفل إذا كانت فوقها أو أسفلها، وال H هي تمثل لي الارتفاع عن مستوى سطح البحر، أي أن كلا التصحيحين يعتمدان على ارتفاع عن مستوى سطح البحر.